يسمع الميت أصوات التراويح والقرآن في رمضان؟ وهل تفتح أبواب الرحمة للأموات في قبورهم كما تفتح لأهل الدنيا؟ قبل البدء ضع لايك إذا كنت تحب الله وصل على النبي. في التعليقات: اختلف العلماء في سماع الميت لأصوات التراويح والقرآن، فابن تيمية وابن القيم قالوا إنه يسمع في بعض الأحوال، بينما رأى جمهور العلماء أن سماعه محدود بما ثبت في النصوص. أما رحمة الله في رمضان فتشمل الأحياء والأموات بالدعاء والصدقات.